السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة الفرنسية المستوى أولى إعدادي باركور فرنسي. إذا إن شاء الله نكملوا في وصلنا. كنا وصلنا في باركور فرنسي صفحة 88. قبل ما نبداو نديرو مراجعة القاعدة لآخر قاعدة. لا ستركتور دو غيسي، يعني التركيبة ديال الغيسي كاين فيها ثلاثة مراحل. كاين ثلاثة مراحل وشنو فيهم؟ كاين المرحلة الأولى كتسمى ديبي دو غيسي، يعني بداية السرد أو الحكي، وكاين ليفينمون الأحداث، وكاين فان دو غيسي نهاية السرد أو الحكي. بالنسبة للمرحلة الأولى ديبي دو غيسي كنلقاو فيها بريباراتيف، مرحلة تمهيدية، يعني شنو غادي يكون فيها وليكسبرسيون دو طون كوريسبوندونت، استعمال ليكسبرسيون التعابير ديال الزمان اللي كنلقاو ان ماتان اون 2007 ا ميدي بار اون بيل جورني دو برانتون. دو كنكتبوهم في الغيسي ماشي في الكونت، في الغيسي. اوكي، وما باش كنبداو كنمشيو هنا ليفينمون ديبار و لاكسيون، كنلقاو فيها ديبار البدايه و لاكسيون الاحداث، اون اور بلو طار، quelques instants après 3 jours. هادو كيتفهموا هاد القواعد اللي بالصفر، هادو كان كيتفهموا كيتحفظوا. وكنمشيو لفان دو غيسي نهاية الحكي اللي كنلقاو فيه غوتور الرجوع على طومبي دو لا نوي، مثلا سقوط الليل ولا الى اخره. اوكي، دابا ندوزو لصفحة 88. قال لكم جو مونطرين ا بارتير دو ريسي سويفون، من خلال هاد الحكي هذا اللي جاي جو سيبار ا ليد دان سلاش، نميزو بواحد سلاش بار اوبليك لي 3 ايتاب دو ريسي. عندنا ثلاثه المراحل ديال الريسي كيف قلت لكم. كاين الديبي دو ريسي، وكاين ليفينمون، وكاين الفان دو ريسي. اوكي، ها هو سلاش اللي قالوا لنا شتو، هو هذا سلاش، ها هو. دونك ديبي دو ريسي و ليفينمون و فان دو ريسي، هذا هو سلاش. نقراو النص. Le week-end dernier, j'étais allé à la campagne chez mes grands-parents. Moi, ma sœur et ma cousine, nous étions partis vers 8 heures du matin, nous promener dans les champs. Sur notre chemin, nous avions profité du paysage et ramassé des fleurs, histoire de faire une décoration dans la maison. Nous étions arrivés dans un endroit calme, l'air était frais à sentir. Nous avions donc décidé de faire un pique-nique sur l'herbe douce. Puis, nous avions continué notre exploration. En notre compagnie, il y avait notre chien qui lui aussi avait aimé la promenade. Au coucher du soleil, nous étions rentrés à la maison. قال لكم الويكاند، يعني هذاك الويكاند اللي داز اللي هو السبت الحد، خرجت البادية انا ووالديا، يعني انا واختي والجارة ديالي. في هذيك 8 ديال الصباح خرجنا تنزو في الحدائق للحقول. في الطريق ديالنا نوزافيون بروفيتي، يعني بحال استمتعنا بهذيك المناظر وجمعنا الورود، وكنا بغينا ندير واحد الحكايه على الزواق، يعني هذوك الاشياء الورود بحال بغا يديروهم هما الزواق في الدار. من بعد ما وصلنا لواحد البلاصه اللي هادئه وفين كان الريح وبحال هكا، قررنا باش ندير واحد البيكنيك، يعني واحد البيكنيك، واحد النزهه في داك الربيع اللي الرطب. من بعد كملنا الاكتشاف ديالنا، ومن وصلنا للباديه لقينا واحد الكلب تماك اللي تا هو كان كيعزز عليه تا هو يتجول. وكلشي دي سولاي، يعني في غروب الشمس رجعنا للدار، يعني بدا كيطيح الظلام رجعنا للدار. اوكي، دونك الا بغينا نطبقوا هاد المراحل هادو، ديبي دو ريسي هي هادي، لو ويكاند ديغني من لنا، هادي هي ديبي دو ريسي، هاي اما تاون 2007. اوكي، دونك هنا ليفينمون المرحله الثانيه غادا تجي فاش بداو الاحداث كيوقعوا. المهم سيغ نوتر شومان، هنا غالبا غادا تكون هنا سيغ نوتر شومان، نو زافيون بروفيتي. اوكي، السطر الثانيه تكون ليفينمون، السطر الاخير الغوتور هو هذا فان دو ريسي، نو زيتيون رونتري على ميزون فاش رجعنا للدار. ندوز السؤال الثاني. جو سوليني لي زيكسبرسيون دو طون كوريسبوندونت. جو سوليني هي اسطر على التعابير، لي زيكسبرسيون دو طون، تعابير الزمان المناسبه، يعني اللي لقينا تماك. نتوما تقدروا تسطروا عليهم ولكن انا كتبتهم. كاين لو ويكاند ديغني، يعني هذاك السبت الحد اللي دازو، فيغ 8 دي ماتان، يعني في خلال ولا في هذيك 8 الصباح، الساعه 8 صباحا. اوكي، هادو راه تلقاوهم هنا
أسطروا اليوم في الكتاب. ندوزو دابا الصفحة 89. هنا كنلاحظوا عندنا واحد الصورة فيها شجرة، فيها حيوانات، نباتات، شتا، دار، بنادم إلى آخره. هنا قال لكم la forêt est un lieu idéal pour les promenades. En m'appuyant sur le texte de lecture et sur l'image ci-contre, je donne deux prescriptions aux randonneurs pour qu'ils la respectent. غادي نحاول نضرب الزربان سالي دغيا لان اليوم غادي نحاول ندير جوج فيديوهات، فيديو ديال كتاب باركو فرونسي وفيديو ديال لوغ دو فرونسي في نفس الوقت. غادي نشرح لكم مزيان، راه غادي نضرب شويه في القراءه مش حبال ديما غادي نتاخر. دونك انا كيهضروا الغابه، قال لك الغابه هي واحد المكان مناسب للتجول. من خلال يعني هذا النص هذا وهاد الصور اللي كنلاحظوا هنا كنعرفوا بان بحال كيهضروا شي حاجه زوينه. هنا جو ريانفيستي، جو relis le texte de lecture puis je propose une petite description. نعاود نقرا هاد النص هذا ومن بعد نجبد هاد المعلومات، نقترح واحد الوصف صغير. دي بيرسون رونكونتري بار لو ناراتور. ديما قلت لكم هذيك المره بالنسبه للكتاب ديال باركور فرونسي، ديما في لي ريسي ولا في الكونت كيعطيوكم شي حوايج ضروري خصكم تجبدوهم. لي بيرسوناج الشخصيات، لي ليو الاماكن، لي زانيمو اي لي زوبجي الاشياء. هادو العناصر كانوا معكم من الاول العام في كيفاش تكتبوا الكونت، شنو هي الكونت الى اخره. دونك دابا تكونوا كطيروا فيهم، فهمتوني. هنا قال لك انا من عندي هنا ما كاينينش لا حيوانات لا بيرسوناج لا. هنا انا نتخيل مثلا شي بيرسوناج رونكونتري، يعني مثلا النغاتور السارد او الحاكي خرجوا وصاحبو كيدور في الغابه وتلاقاو مع شي شخصيات، شي ناس مثلا. اوكي، واش هما الاماكن اللي زار، لي زانيمي في الحيوانات اللي شاف، لي زوبجي ابيرسي والاشياء اللي شاف. دونك هادو تكتبهم نتا من عندك. انا كتبت شي حاجه من المخيله ديالي، تقدر ترجع لواحد الصفحه في الاول كاينه 19 باركور فرونسي، انا ما عرفتش شنو فيها بزاف ديال الكونت، بزاف ديال الحوايج من تما كتجبد المعلومات هادو. بالنسبه مثلا دي بيرسون، انا مثلا درت ان بيرجي، هو السارح. اوكي، غارد فوريستي حارس الغابه، سورسيير الساحره الى اخره. نتوما هنا عليكم تقدروا ديروا اون برانسيس اميره، ان بران اي حاجه، ولكن داكشي يكون عنده علاقه بالغابه، حيت هنا كنهضروا لا فوغي. تخيلوا مع راساتكم الناس اللي غادي تلاقاو بهم في الغابه شكون هما، الاشياء، الحيوانات الى اخره. انا درت هادو، تقدروا نتوما ديروا اي حاجه. هنا اسئله متعدد الاختيارات. هنا دي ليو فيزيتي، الاماكن اللي زاروا كاينه مثلا لا فوغي، مونطاني، الجبال، اون ميزون انابيتي، منزل غير مسكونين ما فيه حتى واحد. دي زانيمو الحيوانات اللي شافو، درت شيان زوازو، عيني كلاب وطيور. تقدروا ديروا نتوما مثلا سيربون حنش ولا اي حاجه مثلا. هنا الاشياء اللي شافو كاين دي بلونت دي زابر. دي بلونت هما النباتات ودي زابر هما الاشجار. اوكي، هما الكتاب ديال باركور فرونسي راه ساهل بزاف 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 على لوغ دو فرونس. هما من نفس القرايه اللي كاين ممكن تما. هذا الكتاب ديال باركور ساهل بزاف. دابا غادي ندوزو الصفحه 90. شتو الصفحه 90. Lecture identifie une description dans un récit. قراءة نعدين واحد الوصف داخل الحكي. Je lis silencieusement le texte suivant. نقرا بشوية هاد النص هذا. Nous étions à l'étude quand le proviseur entra suivi d'un nouveau habit en bourgeois et d'un garçon de classe qui portait un grand pupitre. Ceux qui dormaient se réveillèrent et chacun se leva comme surpris dans son travail. Le proviseur nous fit signe de nous rasseoir. Puis se tournant vers le maître d'études. Monsieur Roger, lui dit-il à demi-voix, voici un élève que je vous recommande. Il entre en 5e. Si son travail et sa conduite sont méritoires, elle passera dans les grands, où l'appelle son âge. Et restez dans l'onglet, derrière la porte, si bien que l'on apercevait à peine. Le nouveau était un garde de la compagnie, d'une quinzaine d'années environ, en plus haut de taille qu'aucun que nous tous. Elle avait les cheveux coupés, droits sur le front, comme un chantre de village. Les raisonnables et fort embarrassés, bien que ses épaules ne soient pas larges. Son habit veste de drap vert à boutons noirs devait le gêner aux emmanchures et laisser voir, par la fente des parements,
des poignets rouges habitués à être nus. Ses jambes en bas bleus sortaient d'un pantalon jaunâtre très tiré par les bretelles. Elle était chaussée de souliers forts, mal serrés, garnis de clous. On commença la récitation des leçons. Elle les écoutait de toutes ses oreilles. Attentif, nous avons même croisé les cuisses. Ni s'appuie sur le coude. À 2 heures, quand la cloche sonna, le maître d'études fut obligé de l'avertir pour qu'elle se mette avec nous dans le rang. بالمرات راه كتلاحظوا كنكون كنقرا وكندير اخطاء في القرايه، ماشي انا كندير اخطاء الزربه، يعني الساعه ما خصني نسالي، خصني نلوح ورقه وحده اخرى، وخصني ندوز الجروب، وخصني دونك يعني عقل ما زاكيش واحد البلاصه، فهمتوني. وشكرا للناس اللي كيصحوا في التعليقات شي سؤال، كنعرف بانكم متابعين. هنا النص اش كيهضر، قال لي كنا في الدراسه ويدخل هذاك المراقب بحال المفتش، ودخل مع واحد الدري جديد، وكاع اللي راكم كتعرفوا القسم الا كان فيه شي استاذ كيزير كتلقى كلشي ناعس، كلشي هادوك كامل اللي كانوا ناعسين ناضوا توقدوا حيت دخل المفتش. اوكي، وناض ديك المفتش هو يدور عند الاستاذ ويقول ليه مسيو روج، الاستاذ سميتو مسيو روج، قال لي شوف، قال لي بواحد الصوت منخفض، قال لي هاد الدري راه تيقرا في السانكيام، الا الخدمه ديالو المجهود والقرايه ديالو كيستاهل راه غادي نقزوا ليه قسم، فهمتوني، يعني يدوز القسم الاخر مباشره. المهم واحد الوقيته ويدخل الدري كيبان بحال شي واحد ولد الباديه، عنده هذيك تقريبا 15 عام، طويل بزاف كثر من التلاميذ الاخرين. كان عنده واحد الشعر، نجي كانت الكاميرا، كان عنده واحد الشعر مقطع في الجبهه بحال نازله الجبهه بحال واحد الشانطي ديال الفيلاج. لي ريزونابل اي فور امباراسي بيان كو سي زيبول نو سوا با لارج، كتافو ما كانوش معراضين بزاف. صنابل كان لابس واحد لبسه فيها عقيقات بحال تقول مثلا صدافي في الكحال، يعني هنا بدا كيوصف بزاف ديال الحوايج اللي فيه تماك. اوكي، من بعد قال لك بداو تيعرضوا في القسم، الدري بدا كيتصنت بودنيه بتركيز، ولكن ما كانش جامع يديه، كان يعني بحال كيلعب برجليه، فهمتوني، يعني ما كانش جالس جامع يديه ورجليه، كان بحال مديرونجي شويه. من بعد واحد ساعتين من صونات صونا المول ديال المدرسه ولا الصوني ديال المدرسه، داك الاستاذ عيط ليه ونبو الاول انذار، قال لي المره الاخرى خصك ترد معنا البعدين، قال لي المره الاخرى مثلا خصك كتنتبه، ولكن ما تبقاش تحرك ولا ما تبقاش تهضر بحالك تقريبا. اوكي، هادشي اش كيهضر النص. Je cherche le sens des mots suivants dans un dictionnaire. نقلب على الكلمات ديال هادو في الديكسيونير. appel, embarrassé, poignet, émonchure. هادو تقدروا تقلبوا عليهم في الديكسيونير، ولكن لقيت شي حاجه. Je relève les personnages de ce texte et le lieu de l'histoire. نجبدوا الشخصيات من النص والمكان، le lieu. ثالثا je complète le tableau suivant à partir du texte. نكمل الطابلو من خلال النص، يعني من ديبي يعني من البدايه حتى الميتر ديتود. اجبدوا لي الافعال اللي كاينين والزمن طون دومينو، الزمن اللي مسيطر، يعني الزمن اللي كاين بزاف لامبارفو ولا باس سامبل الى اخره، ولا مسيو روجي حتى السوناج. جبدوا لي لي فيرب يوتيليزي ولي طون دومينون. هاد لي طون دومينون مثلا لقيتو في واحد الفقره باسي سامبل لامبارفي، كتشوفوا شكون اللي كثر، الا كان اللي كثر هو باس سامبل كدير باس سامبل، اما الا كان كثر لامبارفي كدير لامبارفي. هنا دو ريستين دون لونغل ا غارني دو كلو دو اون كومونس حتى الاخر. نخرجوا 1 2 3 وغادي نكملوا ان شاء الله. ندوز السؤال الاول. هنا ابيل ما درتهاش، تقلبوا عليها نتوما. هنا امباراسي هي انكومبري، حيرة او ضاقة. بوانيي est la partie qui se trouve entre la main et le bras. بواني هي واحد البلاصه اللي كتكون بين اليد وبين الدرب، بحال كتقول هاد البلاصه هادي، شفتوها؟ انا حيت كنصور ما يمكنش نوريكم بيدي هاد البلاصه هادي، هاي اوكي. هاديك هي بواني، المعصم باش نقولوا حنا بالعربيه المعصم. امونشور غادي تتقلبوا عليها. اوكي، مرات فين نخليكم شي حوايج تقلبوا عليهم باش نعرف انكم واش كتقراو ولا ميمكنش نعطيكم كلشي كيف كنقول لكم بحال ديما. مرات غادي نقد شي حاجه ونخلي شي حاجه اوكي. السؤال الثاني، لي بيرسوناج الشخصيات، كاين لو بروفيسور المفتش، وكاين لو ميتر
الأستاذ كاين إي لو نوفو إتيديون الطالب الجديد أو التلميذ الجديد. لو ليو المكان كاين لا كلاس القسم. سؤال 3 من دو ديبي أ ميتر ديتود كاين الأفعال اللي لقينا إتر أونتخي بورتي دورمير سو لوفي، راه كاينين في النص هادو مصرفين، أنا رديتهم لانفينيتيف مصرفينش. طون دومينون كاين لامبارفي وكاين باسي سامبل. الفقرة الثانية دو مسيو روجر أ سون آج كاين الافعال دير ريكوموندي، هذا هو راه نفس الفعل ما كفانيش هنا. ريكوموندي كاين اونتري اتر باسي. طون دومينون الزمن اللي كاين بزاف هو البريزون في ديك الفقره. دو ريستي دون لونغل ا غارني دو كلو كاين ابيرسيفوار اتر افوار دوفوار ليسي اكسيتيرا. واحد الحاجه ملي تشوف هاد او تي سي ما تكتبوهاش، هذه كتعني الى اخره. عوض ما نبقى نكتب بزاف ديال الافعال كنكتب لك او تي سي وكنخلي نقاط، يعني باقي افعال ما كملتش. تقدروا تبداو من كاينه في 3 باراغراف فقره ثالثه، ما تكتبوش هادشي في القسم. والزمن اللي كاين بزاف كاين لامبارفي الفقره الثانيه بريزون الى اخره. هنا من اون كومونسا حتى على فان، يعني من الفقره الرابعه من اون كومونسا حتى الاخر كاين الافعال كومونسي ايكوتي سوني سو ميتي. والفيرب اللي كاين بزاف باس سامبل. شتوني انا ضربت كنقول لكم عليا الضغط كنكتب بالزربه وكنخرج داكشي ضروري ما ندير الاخطاء، هذا اعذروني. نادي ندوز السؤال الرابع. السؤال الرابع قال لكم ابارتير دي زيليمون ريليفي من خلال هاد العناصر اللي جبدنا جو سوليني دو كولور ديفيرون لي باساج ناراتيف اي لي باساج ديسكريبتيف. لي باساج ناراتيف هما فاش كان السارد للحكي كيعاود لينا شنو وقع راه شرحت لكم النص، ترجعوا الفيديو، يعني الفيديو داكشي الاول غادي تعاودوا تصنتوا النص مزيان. اي لي باساج ديسكريبتيف البلاصه فين كان كيوصف، يعني غادي نلونوهم نتوما تسطروا عليهم بلونين مختلفين، انا كتبتهم بلونين مختلفين. لي باساج ناراتيف البلاصه فين كان كيحكي السارد. دو كومونسا ا ليرون، يعني من كومونسا حتى ليرون راه كاين هادو تماك. ودو نوز étudions من نوز étudiants حتى لو ميتر ديتود، هادو باساج نيغاتيف كان كيحكي فيهم الساري. اما اللي كان كيوصف فيهم لي باساج ديسكريبتيف من غيست دون لونغلي حتى غاندو لا رجعتو تعرفوها مني حتى الان ميمكنش نرجع باش ما نضيعش داك الوقت. اوكي هذا درتو بالخضر لان هذا ديسكريبتيف، تقدروا نتوما تلونوا باي لون. داكور. هنا السؤال الخامس. Je relève le verbe de perception du regard qui déclenche la description. نجبد واحد الفعل من perception. perception هو الإدراك، يعني فاش نقولوا la perception نقدر نقول لك regarder, voir, apercevoir. هاد الأفعال كاملين كيدلوا على ايش؟ كيدلوا على la perception. la perception يعني الرؤية. فاش نقول مثلا je vois أنا كنشوف، je regarde كنشوف. فاش نقول لك j'aperçois يعني بدأت أتأمل، يعني راه كنشوف باقي كنتأمل بحال السيت. داكوغ. دونك هنا الجملة اللي كتدل عليه هنا الوصف. نشوفو هادي كاين لقيت تما قال لي فيرب ابيرسيف، فاش قلبت النص لقيت ابيرسيف. تقدروا تلقاو شي فيرب واحد اخر من غير هادو اللي قلت لك فوار روغاردي ولا ابيرسيف، كاين افعال بزاف. داكوغ. هنا نمشيو للسادسين كاين الطابلو ها هو نشرحو لكم بدا. كاين جو كومبليت لو طابلو سيفون ا بارتير دو لا ديسكريبسيون دو نوفو. نكملوا الوصف من خلال الوصف ديال الدري الجديد اللي دخل. بورتري فيزيك، بورتري مورال، توني فيستمونتير. الهيئه ديالو كيف نقول لكم ديما الفيزيك الهيئه، بورتري مورال يعني ذهنيا، والتوني فيستمونتير اللباس. انا على حسب داكشي نقدر انا شي حاجه ما لقيتهاش تقدر تلقاها انت، فهمتي؟ المهم انت قلب وعاود اقرا. بورتري فيزيك كاين بلي او دو تاي، كاين les cheveux coupés, ses épaules ne soient pas larges, son habit veste de drap vert, des poignets rouges, ses jambes en bas, bleu, etc. etc. نقط إلى آخره وكاينين بزاف. داكوغ. هذا بورتري فيزيك. بورتري مورال ما بان لي حتى شي حاجة في النص أنه ذكي ولا مشاغب ولا كاسل. حاجة وحدة اللي ردت البال اللي فهمتها هو أنه كيبغي يقرا ولكن فيه شوية تبرد، فهمتي؟ هذيك ما لقيتهاش تقدروا نتوما تلقاوها وتخرجوها في القسم. هذه الا خرجتوا هذه في القسم خليوها لي في كومونتير، عقلوا على الفيديو كتبوا لي في كومونتير قولوا لي بورتري مورال الصفحه التمرين باش نعرفكم راكم خدامين راكم مركزين. توني فيستيمونتير الحوايج كاين بونطالون جوناتر، سوليي فور، اون ابي، فيست دو دراب فير اكسيتيرا. اوكي هذول ما فهمتهم ولا تمشيو غير لجوجل
غديروا تراديكسيون ترجمه وشدوا هادو الترجمه وراه غادي تلقاو فيهم سروال ولا سيوره ولا شي حاجه بحال هكا. اوكي دابا غادي نمشيو صفحه 91. صفحه 91. وكيف غنقول لكم ديما راه ماشي ديما نخرج كلشي، راه كاين شي حوايج كنخرجهم، شي حوايج كنقدهم، شي حوايج ما كطرش ليا كاع عليهم، فهمتوني؟ يعني كل واحد هو هنا. جو ريكابيتول لي كاركتيرستيك جينيرال دون ديسكريبسيون دون ان ريسي. يعني جو ريكابيتول هي تذكر الخصائص العامه ديال الوصف ديال الريسي، منهم بلاص كاركتيريزون الى اخره. هذا ما درتوش. ثامنا جولي لو تكست دي مانيير اكسبريسيف، نقرا النص بواحد القراءه واضحه، قراءه معبره واضحه، صوت مفهوم واضح مسموع ويسمعوني الاخرين. اوكي هنا دي مانيير اكسبريسيف. السؤال الثامن هي القراءه، ما فيش شي حاجه. ندوز لواحد القاعده، لا ديسكريبسيون دون ان ريسي، الوصف السرد او الحكي. هنا راه كل قاعده بوحدها، كل درس عنده قواعد بوحدها وما يمكنش تخلطوا هذه معي. كشي علاش قراو القاعده الاولى فهموها مزيان، شفتوا شي تمارين خرجوهم عاد دوزوا القاعده الثانيه. كاين اليمون دو تيست، كاينين هنا ثلاثه الحوايج في الوصف ديال الغيسي. هضرنا على الغيسي وهضرنا على الخصائص، دابا نهضروا على الوصف ديالو. كاين ثلاثه مراحل توا فيه، كاين باساج ناراتيف وفيرب دو بيرسيبسيون وباساج ديسكريبتيف. هنا الممر ديال الحكي او السرد، وكاين الافعال ديال البيرسيبسيون راى او شاهد او اكتشف الى اخره، وكاين باساج ديسكريبتيف هو الوصف. هادو راه ساهلين باينين واضحين، خصك نتا غير تفهم المعنى. باساج نيغاتيف هما اللي تيكون فيهم لي فيرب ديال باسي سامبل ولا لامبارفي. اون ترا سو ريفيير، فهمتوني؟ بحال نعطيكم مثال، جيو لهاد النص هذا. كاميرا كتضبب حيت كنتحرك بزاف. Nous étions à l'étude quand le proviseur entra suivi d'un nouveau habillé en bourgeois. كنا في الدراسة ثم دخل علينا المفتش متبوعا بتلميذ يعني إلى آخر. دوك هنا لاحظتوا ها لامبارفي وها الباسي سامبل، داكوغ. ها الباسي هنا كنلاحظوا بأنه كاين الحكي، هنا كنحكيو من كنشوفوا الأفعال في الباسي سامبل كنعرفوا أننا كنحكيو على شي حاجة. هنا verbe de perception، أفعال الإدراك، كاين apercevoir تأمل، voir distinguer ميز إلى آخر، تنقولوا on l'apercevait إلى آخره. كاين باساج ديسكريبتيف، البلاصة اللي تكون فيها الوصف، فيها adjectif élément du portrait، مثلا الأوصاف وين بحال هنا مثلا اللي جينا هاد الفقرة هادي ها هي. Resté dans l'angle derrière la porte, c'est bien qu'on l'apercevait à peine. Le nouveau était un gars de la compagnie d'une quinzaine d'années environ. Et plus haut, à Webda, un طويل بزاف. Et plus haut de taille coquin, de nous tous. Elle avait les cheveux coupés. Les épaules يعني كتاف ديالو ما عراضينش، نسوا با لارج. سون ابي فيس، كان لابس واحد الحاجه فيها صدافي وبوطون نوار. الى هنا بدا الوصف، فهمتوني؟ هنا فاش كتشوفوا هاد الالوان فيغ، كتشوفوا مثلا كوم، كتشوفوا هاد الاو دو تاي، سي جامب اون با بلو زرق، بونطالون جوناتر عنده واحد صفر، واحد السروال بحال صفر، بونطالون جوناتر، سولي فور، سيور مجادين. هادو كاملين كتعرفوا انه وصف، داكوغ. هما elle avait les cheveux coupés, droit sur le front, des poignets rouges. ما عطاوكم امثله من النص، تفهمنا؟ راه هادشي تبقاو تعاودوا تشدوا. انا اللي عليا راه كنشرح وكنعطيكم كلشي، ما يمكنش انا نجي ندخل لك لعقلك باش انت تشد شي حوايج. نكملوا. دابا جو مونطرين اتدرب، جو كلاس لي فراز سويفون دون لو تابلو سي دوسو. جو كلاس ارتب لي فراز الجمل التاليه والاتيه لي فراز سويفونت دون لو تابلو سي دوسو، في هذا الجدول التالي. Promenant son regard sur la plaine, elle aperçut un sanglier sauvage. بدا كيتأمل في واحد البلاصة ويشوف واحد السانغليي. هذا غالبا غادي يكون شي حيوان، سانغليي سوفاج، شي حاجة اللي سوفاج. نقول شي واحد سوفاج اللي عنيف، ماشي عنيف ولكن يعني شي واحد اللي سوفاج مفترس، شي حيوان تنقول سوفاج. داك تنقولوا مثلا رد البال على داك الحيوان سوفاج، يعني مفترس، ممكن ياكلك، ممكن يدير لك اي حاجة. اوكي هنا لانيمال ايتي غرو، الحيوان كان كبير. elle était plutôt grisâtre.
غريزاتر. اوكي هنا كيعاود يقولك حيوان كان ضخم الى اخره. هنا elle partit très tôt chez lui، يعني رجع بكري لبلاصتو. elle traversa un champ de blé قطع واحد الحقل من دو بلي. elle arriva au sommet d'un petit rocher، وصل للقمه ديال واحد الحجر ولا واحد ديال واحد الصخره. دوك انا كتلاحظوا من خلال الشرح اللي انا شرحت لكم راه باينين. ها هو الادجكتيف، الجمله الثانيه اللي فيها الوصف، ها الثالثه اللي كيحكي فيها، والاولى فيها ناراسيون. اوكي هنا قال لكم ستركتور دو تكست. ناراسيون هو الحكي، فيرب دو بيرسيبسيون افعال الادراك، ديسكريبسيون الوصف. هنا فراز الجمل قلنا دابا ديجا مخرجنا التمرين هذا، ها هو تبان لكم الاحسن. اوكي وقفت الفيديو باش نطراسي الطابلو يبان لكم مزيان، وعاودت رجعت لكم. بالنسبه لهنا لا ناراسيون اللي هو السرد او الحكي، تنقولوا elle partit très tôt de chez lui، elle traversa un champ de blé. انا ما كملش الجمله هذه، راه هي هذه بالنسبه اللي ما كيفهمش. هاي شتوها الجمله الثالثه راه هي هذيك، يعني كتكملوهاش، انا ما كملتش هذا الشيء، تكملوه نتوما هنا. الجمله الثانيه فيرب دو بيرسيبسيون، هي اللي فيها promenant son regard sur la plaine، هي هذه الجمله الاولى. وبقات لا ديسكريبسيون هي هذه. دونك ها الاولى الثانيه الثالثه، فين تكون في الاولى هي هذه، هي الاخيره، والثانيه هي الثانيه، والثالثه هي الاولى. داكوغ راه شي درت هنا، ها هو نقول لك شي واحد لا ما فهمتش الجدول ولا الطابلو ولا شي حاجه، كتابتي راه باينه واضحه، كلشي مفهوم كلشي مشروح، الا ما بغيتيش تفهم اخويا ولا اختي. اوكي دابا غادي ندوزو التمرين الثاني. قال لكم كلي لامبرسيون كي سو ديغاج ولا ديسكريبسيون دي نوفو، شنو هو الاهتمام اللي عطى لهذا الوصف، علاش ما وصفوا هذا الدري الجديد هذا، خليته حتى هو. هنا نمشيو جو غي انفيستي، جو ريديج ان بوتي تكست افيك لوكيل، نصيب واحد النص صغير. جو راكونت او باسي سامبل اون فيزيت او زو اون او دو فراس، نعاود في الباسي سامبل واحد زياره لحديقه الحيوان في السطر وجوج. جومبلوا ان فيرب دو بيرسيبسيون، غادي فوا نستعمل هاد الافعال ديال الادراك في الباسي سامبل. جو في اون ديسكريبسيون دان انيمال، نصف واحد الحيوان من الاختيار ديالي في لامبارفي. بالنسبه لهاد التمارين هادو باش تجيبوا فيهم النقاط، تقدر تقول لي انا ما كنعرفش نكتب، متفق معك، ما كتعرفش تكتب، ما كتعرفش تعبر مزيان، ولكن الا حفظتي هاد القواعد هادو اللي قلت لك، هاد القواعد هادو كون متاكد تجيب نص النقطه واخا ما تكتبش. علاش؟ غادي تطبق داكشي، دير الافعال في باس سامبل راه درتو لكم في واحد الدرس، راه كيتحفظ، راه الافعال كل نهار تفرج وتجبد افعال من جوجل تكتبهم، راه غادي تحفظ من الباس سامبل كيتحفظ. دير افعال، تستعمل الافعال في باس سامبل، هاي عندك هنا نص نقطه. ودير الافعال ديال بيرسيبسيون، غادي فوا غدير مثلا هاد الافعال هادو في باس سامبل، جو غادي ولا جو في الى اخره، تستعملهم. وهنا توصف شي حيوان داكشي اللي علمتك قبل، الي تيغورو كان ضخم، الا فيدي دون بوانتي عنده اسنان حاده، الي تيليد كان خايب. من خلال داكشي تعلمتي في الاول صافي، ها انت صيبتي نص، ما محتاج ليا انا ولا لاشين حتى شي واحد، تبع داكشي كنقول لك وراه غادي تجاوب، ما تبعتيش راه ما غادي تعرف توزع، فهمتيني؟ واخا نبقى نخطب عليك، داكشي ساهل، داكشي اللي درت انا، شفت داكشي وحطيتو كما هو صافي، ما درتش شي تعقيد صعيب ولا شي حاجه، صافي داكوغ. شي الاستاذ ملي كيشوفك منظم داكشي، داير السطر الاول شنو السطر الثاني الثالث، كيحط لك نقطه زوينه. انا كتبت شي حاجه من عندي بسيطه عاديه. لا سيمين ديغنيير ديك السيمانه، نو زالام او زو بور فوار دي زانيمو مانيفيك، مشينا لحديقه الحيوان باش نشوفوا واحد الحيوانات اللي رائعه، دي زانيمو مانيفيك. هنا لو فيرب الام اللي هو لو فيرب الف باسي سامبل. كون نو زاريفام ابري اون دوميور، من وصلنا من بعد واحد اون دوميور. هنا اريفام لو فيرب اريفي في باسي سامبل في نو روغاردام ان جيون لو، شفنا واحد السبع اللي ضخم. elle était gros كان كبير. elle avait des dents pointues. elle était fort. صافي هادشي اللي درت. هذا تكتب بحال هذا ولا تعدلو تموديفيه يعني تغيرو، هذا جبتي النقطه ديالك في البرودكسيون كريت في الانشاء، يعني ما محتاجش انك
لا تقلب ولا تبحث ولا تنقل ما داكشي اللي كنعطيك تحطو كما هو صافي. هنا عاود ما دير لا سيمين ديرنيير دير لو موا ديرني داك الشهر لاني ديرنيير داك العام الى اخره الى اخره. هنا فاش درت نو دير نتا جو لا تو لا فو، غير هاد الافعال. الا درتي جو غتغير هاد الفعل هذا في جو، درتي فو صافي مريضه ما عنده بس. ها انت كاع كتبتي انشاء كاع احسن مني، فهمتوني؟ هذا ما كان. اذا هنا الصفحه 92 غادي ندوزو الصفحه الصفحه 93 المهم 92 و 93. بحال ديما قبل ما نبداو هنا غادي نشرح لكم واحد القواعد درس جديد، ماشي درس صعيب، درس سهل بزاف بزاف بزاف، اسهل ما يكون. غير هو خصكم تتبعوا معايا وتعرفوني شنو بغيت نقول. هاد الدرس هذا فيه اكسبرسيون بور بروبوزي، تعابير ديال الفرضيه. يعني نقول لك عرفتي شنو كنقترح لك نمشيو هاد العشيه نديرو شي نوزه شي بيكنيك، هادي كنقترح لك عطيتك واحد الفرضيه. ولا نقول لك اش بان لك نمشيو اليوم للسينما. دونك انا فاش نقول لك اش بان لك ولا راه تما كنعطيتك بروبوزي، راه اقترحت عليك واش تقبل ولا ما تقبلش. هادشي اللي كاين هنا صافي. شو faire une proposition elle a justifié، كدير واحد الفرضيه وكتعللها علاش درتيها. ولا التعابير هادو راه التعابير ماشي في اكسبرسيون كيتحفظوا، راه هادو هما اللي كيخليكم تكتبوا هاد الانشاءات وهادشي. اكسبرسيون جو بروبوز كنقترح، جو سوجير حتى هي كنقترح. كو ديريفو دو اشنو كتقول على داك الموضوع ولا على شي حاجه. كو ديريتو اشنو قلتي على ديك الحاجه. ونا اكسبرسيون بور جيستيفي تعابير التالي عن الجواب. كار باسكو، كار هي لحقيتاش، باسكو لحقيتاش هي نفس المعنى، فهمتوني؟ هادشي اللي كاين في النص صافي، هادشي اللي كاين في هاد الدرس هذا. قواعد بسيطه، فهم القاعده كنشرحها لك. من تسالي فيديو دير تمارين من عندك وني راسك. داكوغ يلا نكملو. هنا قال لكم faire une proposition et la justifier. ندير واحد الاقتراح ونعلل الجواب علاش. Je comprends. Je lis silencieusement le texte suivant. La scène se passe dans une salle de lecture. Les vacances s'approchent. Trois amis sont en train de proposer des livres à lire pendant l'excursion qu'ils vont faire aux alentours de leur village. Moi, dit Fatima, je propose des romans pour jeunes car ils sont intéressants. C'est bien. Les romans pour jeunes, dit Iman, mais je vous suggère des bons dessins parce que c'est drôle et c'est agréable à lire. Vous avez raison, toutes les deux, conclut Jalila. Mais que direz-vous si on prenait des romans et des bons dessins avec nous, comme ça chacune lira ce qu'il aime le plus. هنا النص علاش كيهضر؟ النص كيهضر على قال لك الحكايه كان وقعات في واحد الغرفه ديال القراءه. العطل قربوا وتخوا زامي ثلاثه الصديقات قرروا انهم يديروا واحد الاقتراح بيناتهم، كل واحده شنو غادا تدي في الرحله شنو غادا تقرا. فاطمه قالت لهم انا كنقترح الروايات دي غومون بوغ لي جون، يعني الروايات ديال الشباب لحقيتاش مهمين بزاف. الاخرى تقول لها سي بيان مزيان، تقول لها الروايات لي غومون بوغ جون دي ايمان. قالت لها ايمان الروايات بالنسبه للشباب. موا جو فو سوجير انا كنفرض عليك ولا كنقترح عليك دي بون ديسان بيدي هما الرسوم. دي بون ديسان باسكو سي درول لحقاش ممتعين اي سي اغريابل الير وزوينين لاقرشيهم. والاخرى يقول لهم vous avez raison toutes les deux، عندكم الحق بجوجكم. كونكلو جليله، ختمات جليله. مي كو ديريفو سي اون بروني لي رومون، شنو اش بان ليكم الا دينا معانا لي رومون ولي بون ديسان يعني الرسوم والروايات في دقه وحده. كوم سا شاكون ليغا سو كيل ام لو بليس، بحال هكا كل وحده غادي تقرا داكشي اللي بغات، فهمتوني؟ انزل على الصفحه ديالي نتوقف. جو ريليف دون لو تيكست، استخرج من النص لي بيرسوناج بريزون دون سي سيتوياسيون، الشخصيات اللي كاينين في النص. لو ليو او إل سون، المكان اللي مشاو ليه. لو ليو دو لور اكسكورسيون، مكان الرحله. لو مومون دو لو رونكونتر، مكان الالتقاء. لو مومون دو لور اكسكورسيون، المكان ديال الرحله ديالهم. لو سوجي دون تي بارل، الموضوع علاش كيهضروا. نزو لي ريبونس. لي بيرسوناج شخصيات كاينين 3 زامي، 3 صديقات. كاينه فاطمه، ايمان اي جليله.
والمكان ديال داكشي فين وقعش المكان دون اون سال دو ليكتور، في قاعة القراءة. هنا المكان الذي تلاقوا فيه هو الونتور دو لور فيلاج، في الفيلاج ديالهم. ولو مومون يعني اللحظة تمكين لو مومون دو لور رونكونتر، الرحلة، المكان ديال الرحلة. هنا المكان ديال الالتقاء ديالهم قلت انا دون لور فيلاج، والله اعلم. فهمت؟ شوفوا انا الاستاذ شنو غادي يقول لكم، هذه ما درتهاش نقصتها. المومون دو لور اكسكورسيون، هنا ما فهمش داروا اللحظه ديال الالتقاء واللحظه ديال الرحله، ما فهمش انا شنو يقصدون بهذا الشيء. هنا لو سوجي، الموضوع سي بروبوزي دو لير لو رومان او لي بون ديسان. الموضوع تقترحوا ان مشاهد يقراو الرومان يعني الروايه ولا الرسوم او لي بون ديسان. اوكي. ثانيا اهم حاجه في الدرس انك فاش كتقرا الدرس ماشي تخرج كلشي، اهم حاجه هو تفهم القواعد، حيت ممكن الاستاذ ما يتسوقش هادشي كامل، ما عطاكش هادشي، يجي يقول لك هاد التمرين هذا خرج، هاد التمرين عنده علاقه بالقاعده. دونك ما فهمتش القاعده ما عندك ما دير بشي تمرين. ماشي كاينين شي وحدين اللي في فلاشين تقول لك لا خصك تخرج لنا كلشي، راه نخرج لك كلشي ولكن ما غاديش تفهم الدرس. حيت ملي يجي الاستاذ يقول لك عطيني واحد جمله عندها علاقه بديك القاعده، راه ماشي هما هاد التمارينات. حيت كاين الاستاذ اللي يصحح على التمارين، كاين الاستاذ اللي كيصحح القاعده، كيشرح لك القاعده وكيعطيك تمارين هو من عنده. دونك الا عطاك هادو انت كتخرج، الا بدل لك هاد الورقه ما عطاكش كاع هادشي، جبد لك شي حاجه من عنده، واش غتلقاني انا حداك ولا غادي نخرج لك؟ ماش نخرج لك، ما عرفتش انا كاع شنو غادي يعطيك الاستاذ، ما عرفتش انا كاع شنو كان مخيل الاستاذ. دونك لهذا حاولوا عافاكم تشدوا القواعد حسن من تخرج، لان القواعد مهمين. فاش كتشد القاعده راه كتعرف امتى دير الافعال امتى ما ديرهمش، باسي سامبل لامبارفي، الشخصيات، الحكايات، داكشي كتكون عارف. حيت يقدر استاذ يجيب شي تمرين من عنده ما كاينش هنا كاع. عندي الدراري اللي في السويع كيجيبوا لي شي ما كاينش كاع في كتاب، ويجي يقول لك او خرج لي الشخصيات ولا خرج. دونك لما كنتيش عارف كيفاش تخرج الشخصيات وتفهم النص الى اخره، راه هادشي ما عندك ما دير بهم. ماشي واخا تخرج هادشي كله راه تقدر كاع ما تشد عليه من النقطه. هاد التمارين كيساعدوك انك باش تشارك وكيزيد لك الاستاذ النقاط، ولكن راه ماشي مهمين. ممكن الاستاذ عنده تمارين اهم من هادشي. فهمتوني؟ هنا نكملو. جو غوليف لي 3 بروبوزيسيون، نكمل 3 الاقتراحات من طرف الصديقات. بروبوزيسيون هو الاقتراح ديال فاطمه شنو قالت، ديال ايمان وديال جليله. حنا كنعرفوا ان كل وحده قالت واحد الاقتراح فيهم. داكوغ. بالنسبه لفاطمه اذا نكملو. بالنسبه للبروبوزيسيون فاطمه شنو قالت لهم؟ جو بروبوز. بروبوزيسيون ايمان جو فو سوجير. بروبوزيسيون جليله كو ديريفو. هادشي فين كاين هنا، راه ما جبتوش من راسي، اي حاجه راه كاينه في النص. شفتو؟ الا عاودتو قلتوها تلقاو الكلمات تماك. ندورو هنا السؤال الثالث. قال لكم je relève les verbes ou les expressions employés par les trois amis pour faire une proposition. استخرج je relève. راه كنشرح لكم السؤال باش نقدرش ما نحطش شي صفحه تكون نتوما فاهمين الاسئله. استخرج الافعال لي فيرب او لي زيكسبرسيون، التعابير امبلوي المستعمله من طرف 3 صديقات بار لي 3 زامي بور فير اون بروبوزيسيون، باش ندير واحد الاقتراح. راه هاد الاسئله كاملين كيتعاودوا. فاطمه شنو قالت في الفعل ولا في التعبير اللي استعملته باش اقترحت، وايمان وجليله راه نفس السؤال، غير انا عاود كتبته. ها هو هذاك 3 ياك. فاطمه قالت جو بروبوز، ايمان جو فو سوجير، جليله كو ديريفو. ساهل. رابعا je dégage les 3 justifications proposées. استخرج 3 تعليلات يعني مقترحين. justification يعني التعليل باش بحال قلت لك مثلا انا اليوم غادي نلوح واحد الدرس، تقول لي علاش؟ نقول لك لا حقيتاش ولا لا حقاش الى اخره. دونك جوستيفيكاسيون التعليل ديال فاطمه وايمان وجاليه شنو قالوا؟ سؤال 4 ديال فاطمه قالت كاغ سون انتريسون. هي بغات لي رومون لحقيتاش مهمين بزاف، كاغ سون انتريسون. ايمان قالت باسكو سي درول اي سي اغريابل اليغ، لحقيتاش بالنسبه للبون ديسيني الرسوم ممتعين وزوينين القراءه. اما جليله قالت لهم كومسا وعلى ود هادشي شاكون لي غا سو كيل ام لو بلو، كل وحده غادا تقرا داكشي اللي كيعجبها. داكوغ.
حتى لهنا غادي نتوقف. القاكم في فيديو جديد ان شاء الله. وصلوا لي لهذا الفيديو هذا ل1000 مشاهده، باش ندير لكم 1000 مشاهده تجيبوها غير دقيقه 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 كل واحد، باش نعرف انكم وصلتوا لهذا الفيديو هذا ونكمل. سينو على بالي الفيديو ما وصلش 1000 مشاهده غادي نتوقف، ما نزيدش الصفاحه الاخرين. وشي واحد ما فهم شي حاجه يطلع عندي الجروب واتساب، ولا شي واحد باش شي حاجه يطلع عندي جروب واتساب، وشي واحد بغى شي استفسار على السويع ولا بغى يدير السويع ولا يزيد في النيف ولا شي حاجه، مرحبا به.